ونقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. زي ما احنا متعودين في رمضان كابسولز. كبسولة النهاردة مهمة جدا، ومن خلالها هيتم عرض بعض الحالات الإكلينيكية اللي أعتقد مهمة جدا بنشوفها كل يوم. التفرقة ما بين الحالات اللي هعرضها النهاردة في غاية الأهمية، علشان في فرق في البروجنوزس بتاع المرض وفي فرق كمان في التريتمنت اوبشنز. أنا بسجل النهاردة من العيادة لأن ما كانش في وقت أروح البيت في الحقيقة، فالصوت واضح علشان الإنترنت نطمن يعني إنه تمام. الصوت واضح يا جماعة؟ مساء الخيرات عليكم جميعا. طيب زي الفل، هو الشات واضح اهو. ماشي، هنبتدي كيس نمبر 1. 22 years old female complains of pimples over her upper trunk, mainly her shoulders. آنسة 22 سنة، يا دكتور أنا عندي حبوب في نص الفوقان تحديدا، وده المنظر الكلينيكال، وده الدرموسكوبي، وده منظر الأبر ترانك. هل قدرتوا تكونوا فكرة عن التشخيص؟ وهل الدرموسكوب ده يعني مهم، أو الدرموسكوبي بالشكل ده يدينا فكرة أو يخلينا نفكر في حاجة أو نصر عليها أو نإكسكلود حاجة معينة؟ أنا كنت عرضت ويبينار قبل كده أو محاضرة اسمها تايني ديرماتوزيز. وكان من ضمن الحالات اللي عرضناها كان لايكن نيتيدس، وكان الكيراتوزيس بايلاريس، وحالات تانية كتير، كان الفوليكولار سورايسيس لو تفتكروا. فالكلينيكال بالشكل ده والدرموسكوبي بالشكل ده انا بستفاد، ووقتها قلت الكلام ده في المحاضرة التايني درماتوزيز. قلنا ان الدرموسكوب هيديني فكرة هل دي فوليكولار بابيولز ولا نوت فوليكولار بابيولز ولا ميكسد. فالدرموسكوب هو انعكاس للباثولوجي، ريفليكشن للباثولوجي، فدي حالات كلها فوليكولر بابيولز زي ما واضحه. واعتقد ان اغلبنا هيبدا يقول لك احنا بنتكلم على كيراتوزس بايلاريس. دي صوره بشكل اوضح، شايفين الفوليكولر بابيولز كتيره كلها، وكل دي فوليكولر بابيولز، فمش هغلط كتير او هبعد كتير لو قلنا فوليكولر عفوا كيراتوزس بايلاريس. بس انا مش هستعجل ومش هشخص، وهندخل على طول على الكيس نمبر 2، وهقول لكم ليه مش هشخص دلوقتي. لان دي similar case. 7 years old female complains of pimples over her upper trunk for nearly 5 years. يعني الهيستوري شويه the same، والكلينيكال انتوا شايفين ايه حضراتكم؟ شبه الحاله اللي فاتت ولا مختلف؟ والايدج جروب، الحاله اللي فاتت كانت 22 سنه، الحاله دي 7 سنوات. نفس المنظر نفس الشكل. انا هرجع كده، بصوا اهو، دي كيس نمبر 1 بالمنظر ده، ودي كيس نمبر 2 بالمنظر ده. تقولوا ايه؟ هل دي حاله برضه كيراتوزس بايلاريس ولا القصه مختلفه شويه؟ تفاعلوا يا جماعه على الشات. في ناس بدأت تقول اميليدوزس، في ناس بتقول اتوبيك ديرماتايتس. يعني خلي بالك من الهيستوري. انا قلت لك الابر ترانك. طب بص كده، ما حدش سألني انت تقصد ايه، دراع بس ولا حاجة تانية؟ بص على الفيس بتاع الكيد ده، في فوليكولار بابيولز في الفيس واضحة جدا، بابيولز موجودة تقريبا يعني كلها فوليكولار بابيولز، رينج من اريثيميتس لسكين كالرد على الفيس.
بتاع طفلة 7 سنوات. هنقول ايه في الحالة دي وهنشخصها نقول ايه؟ بص كمان ده الحالة مأثرة شوية على الاي براو، والدرموسكوبي هنا بيقول ان حتى في وايت دوتس كتيرة قوي هنا، وفي بيري فوليكولار سكيلينج، وفي ديفيوز اريثيما في الباك جراوند. فهل دي كيراتوزس بايلاريس برضو ولا it differs in diagnosis؟ ومدى علاقتها بالكيراتوزس بايلاريس؟ الناس بدأت تقول لك دي إريثروميلانوزس فاشياي إيكولاي. ماشي، أنا مش هجاوب. diagnosis هنقف وندخل على الحالة رقم 3. الحالة الثالثة برضو ميميكر وبرضو شبههم، بس دي 16 years old girl complains of scaling and pimples over her face for the past 5 years. برضو حبوب، وفي باك جراوند اوف اريثيما موجوده في البوث تشيكس، في بنوته 16 سنه. فالتشخيص هنا نقول ايه؟ اهو ده الشيك، وانا جايب لك منظر امامي وهقول لك ليه جايب المنظر ده كمان شويه. واعتقد هنا احنا مطالبين بتشخيص. طيب الهدف من عرض السيتس of 3 cases they share in common أو have in common pimples which is tiny papules range from erythematous color to skin colored mainly في الupper trunk. Some of them affect mainly shoulders والupper trunk, و some affect face, even some affect the eyebrows. So this is the pictures of the 3 cases for today. Case number 1, case number 2, case number 3, all together in one slide. And my diagnoses like that. Case number 1 is keratosis pilaris. Case number 2 is keratosis pilaris atropicans fasciae, all erythema of Ryogens. Case number 3, keratosis pilaris rubra. What is the difference? ايه الفرق؟ وفي ناس قالت لك طب والإريثروميلانوزس فاشاي إيكولاي ايه؟ ليه ما نقولش على الحالة اللي في النص دي فاشاي إيكولاي؟ ركز بقى معايا في الكلام ده. احنا we have a spectrum، هو spectrum of follicular hyperkeratinization disorders، مجموعة من الأمراض أو set of disorders causing follicular hyperkeratinization in a spectrum. فاكرين الحالة الويبينار اللي فات كان سبيكترم بتاع الريثيما مالتيفورمي والستيفن جونسون والتن. فده تخيل انه سبيكترم برضو with the same model of follicular hyperkeratinization. على فكرة اللي هيركز معايا في المحاضرة دي هيفهم كويس أول شابتر ده اللي هو الكيراتوزس بايلاريس أو كيراتينايزيشن ديس اوردرز شابتر. السبيكترم ده كله في حقيقة واحدة اللي هو follicular hyperkeratinization، بس نقدر نقول إن في البيناين بول بتاعه just follicular hyperkeratinization associated with very little inflammatory infiltrate affecting الfollicular system، يعني مفيش inflammation قوي جدا. ده البيناين بول. في on the other pool a set of dermatoses with follicular hyperkeratinization and inflammation. فبالتالي هيبدأ يعمل ايه؟ هيعمل damage للfollicular system وهيبدأ يعمل scarring مكانها. يبقى مش على مش مجرد جوز سكين، it is not simple جوز سكين او تشيكن سكين او جلد الوزه او الكيراتوزس بايلاريس. no, it cause follicular scarring زي الكيس نمبر 2 الكيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز. it is descriptive name, it's not hard. هي كيراتوزس بايلاريس but just atrophicanz fasciae. It is the name of the disease اللي هو السينونيم all erythema of Ryogens.
طب وايه قصته الاكلينيكيه؟ ايه الحدوته بتاعته؟ بتلاقي كيراتوزس بايلاريس لايك ليجنز موجوده في الابر ترانك، وبتلاقي بابيولز في التشيك. يعني الكيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز فاشاي بروبر بيأفكت التشيك اصلا زي الصوره اللي انا جايبها لحضراتكم دي، وبيبدا ياخد اللاترال ثيرد اوف اي براو، بتلاقي فيه فوليكولار بابيولز، وبيبدا يحصل هير لوس due to cicatrization هنا، او due to inflammation followed by cicatrization. الكيراتوزس بايلاريس روبرا هو من البيناين بول اللي هو جاست كيراتوزس بايلاريس، بس في اكستنشن في النك والتشيك ومعاه اريثيما، جاست اريثيما. If associated with erythema and pigmentation in some ethnic groups الجماعة الانديان او skin type 3 and 4 يبقى نسميه كده erythromelanosis fasciae E. coli. So it's a spectrum. والهدف من عرض ال 3 sets of cases هو الحدوته دي، ان انت تفهم السبيكترم. اهو السبيكترم قدامك. We have keratosis pilaris on the benign pool. It is just follicular hyperkeratinization nearly without inflammatory infiltrate، او في الباثولوجي بيبقى فيه نقدر نقول scant inflammatory infiltrate. ده بول. وفي الاذر بول اللي هو الكيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز، او الاتروفيك فاريانس او الاتروفيك جروب، اللي هي الكيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز فاشاي، واحنا عملنا برزنتيشن لكيس. وفي كيراتوزس فوليكولاريس سباينولوزا دي كالفانز، وفي الاتروفوديرما فيرميكيولاتم. ده الثيرد. تمام كده؟ حد فاهم السبيكترم ده؟ حد فاهم حاجه؟ ما حدش فاهم حاجه. سهله ولا عيد تاني؟ كان عندي تصور لرسمه معينه كان عندي تصور لرسمه معينه عايز اعملها، بس ما لحقتش اعملها في الايه، في الويبينار ده. ممكن اعملها على ورقه واوريها لحضراتكم يعني. يبقى هو بول من الفوليكولار هايبر كيراتينيزيشن. خلاص؟ يعني ايه فوليكولار هايبر كيراتينيزيشن؟ يعني في كيراتينيزيشن انسايد ذا فوليكولار سيستم. خلاص؟ لو في سكانت انفلاماتوري انفلتريت اراوند يبقى ده الكيراتوزس بايلاريس. لو في هيفي انفلاماتوري اراوند انفلاماتوري انفلتريت يبقى ده الكيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز. ده هيحصل فيه سكارينج، ده مش هيحصل فيه سكارينج. سهله؟ طيب انا كاتب على السكرين اريثروميلانوزس فوليكولاريس فاشاي ايكولاي والكيراتوزس بايلاريس روبرا. دول تو فاريانتس للكيراتوزس بايلاريس، تو فاريانتس في السيم بيناين بول، وعاده ما بيبقاش معاهم لا اتروفي ولا سكارينج ولا حاجه من الحاجات دي. لكن الجروب اللي انتم شايفينها دي لا، الاول اريثيما اوف رايجين والكيراتوزس فوليكولاريس سباينولوزا دي كالفانز والاتروفوديرما فيرميكولاتم، الثلاثه دول معاهم اتروفي. حتى هنشوف دلوقتي الكلينيكال. ادي الكلينيكال بتاع الاوليريثيما اوف رايجينز، واحنا عرضنا حاله النهارده، عرضناها اهو. خلاص؟ طفله جايه لك بكيراتوزس بايلاريس لايك ليجنز بس في التشيكس. ركز والنبي على الاي براوز، ممكن تلاقيها افكتد وفي سكارنج مكانها. شوف كده affect the cheeks and lateral eyebrows. ده from روك. There is fixed erythema وfollicular plugging وpitted scarring and hair loss especially في الاي براو. ممكن تبقى associated مع الكيراتوزس بايلاريس عادي، وممكن مش associated just في الشيكس والاي براو. الحاله اللي عرضناها النهارده كانت associated with keratosis بايلاريس. طيب وممكن يبقى فيها اوتوزومال دومينانت. هاو تو تريت؟ وايه الايديا تو ديفرنشيت كيراتوزس بايلاريس من كيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز؟ هو التريتمنت. لان احنا هنا في الحاله دي بنتكلم على some sort of cicatricial alopecia لو ما اتلحقتش بدري.
العلاج هنا في طفله صغيره زي دي هيبقى مايلد كيراتوليتكس، ممكن لاكتيك اسيد 5%، ممكن ساليسيليك اسيد وات ايفر، in addition to low potency topical steroid. يبقى لازم ندي في المانجمنت توبيكال ستيرويد علشان نلسن ذا انفلاماتوري انفلتريت والانفلاماتوري ديستراكشن للفوليكولار سيستم. اهو يبقى دي اول فايده. بص، اي معلومه لا تنعكس اكلينيكيا على المريض ملهاش لازمه، انساها، من حقك تنساها، دايما اقول كده. فكل معلومه رجاء اتعلم بيها مناجزه مريض. فانا يعني ايه يعني لما اشخص اول اريثيما اوف رايوجينز، يعني هتفرق في ايه؟ لان الايرلي مانجمنت للحالات دي ممكن يبريفنت البيرمننت هير لوس من اللاترال اي براو. طيب هل في داعي ندي سيستميك ريتينويدز ان such case؟ والله هو اوبشن، بس انت بتعمل ريسك فيرسس بينيفيت، يعني بتشوف ايه الفايده اللي هتحصل عليها من السيستميك ريتينويدز وايه الضرر. الفايده اللي ممكن تحصل عليها المانجمنت هيبقى بيتر مانجمنت، لكن الضرر الايدج جروب ده طبعا ومشاكل الريتينويدز اللي حضراتكم عارفينها. الناس بتشخبط، فهنعمل ديسيبل للبتاع ده ونحاول نشيل الرسومات زي ما انا متعود يعني كل مره. طيب لكن هو اوبشن. طب يا ترى الاوبشن ده مش يبقى اقوى علاجيا في المرض ده؟ ده بقى المرض الثاني من المجموعه بتاعه الكيراتوزس بايلاريز اتروفيكانز. اسمه ايه؟ اسمه كيراتوزس فوليكولاريز سباينولوزا ديكالفانز. ديسكريبتيف تيرم. كيراتوزس فوليكولاريز خلاص هايبر كيراتينايزيشن في الفوليكولار سيستم. سباينولوزا يعني سباين لايك، يعني كلينيكالي سباين لايك. ودي كالفانز يعني ايه؟ يعني ريلابسنج، تروح وتيجي تروح وتيجي، وممكن تعمل سيكاتريشيال الوبيشيا فين؟ في السكال. يبقى الاول اريثيما اوف رايجنز اخرها تشيكس واي براو. الانذر انتيتي اللي هي الكيراتوزس فوليكولاريس دي بتافكت فين؟ بتافكت السكال والاي براو والتشيكس، وممكن تكستند للترانك وتبقى اسوشيتد مع البالمو بلانتر كيراتوديرما، وممكن كيراتايتس وفوتوفوبيا. ده الكلينيكال بيكتشر بتاعها. فالمانجمنت ان كيراتوزس فوليكولاريس سباينولوزا تيكالفانز will be systemic retinoids. اللي انا ما كتبتوش في الاوليريثيما اوف رايجنز، اكتفيت بالتوبيكال ريتينايدز والتوبيكال كيراتوليتيك علشان نقدر نقول الافكتد ارياز ليتل ان كومباريزون تو الكيراتوزس فوليكولاريس سباينولوزا ديكالفانس. الدابسون كمان in literature was found to be useful، والانتراليجنال ستيرويدز والتوبيكال ستيرويدز، ايفن الهير ريدكشن ثيرابي لو الافكشن في الترانك والبلس الداي ليزر والحاجات دي كل دي ترايد في الحالات في بعض الحالات دي. يبقى ده السكند انتيتي من الجروب اوف كيراتوزس بايلاريز اتروفيكانز. The third one will be Atrophoderma vermiculatum. الاتروفيديرما اتس اتروفي وفوليكولار اتروفي، وبالتالي فوليكولار اتروفي بيبدا ياخد الريتيكولي فورم باترن او الريتي فورم باترن، فوليكول جنب فوليكل جنب فوليكل، فبيبدا ريتي فورم باترن اوف اتروفوديرما مينلي ان تشيكس. وعلشان كده السينونيمز بتاع الاتروفوديرما فيرميكولاتم ايه؟ فوليكولايتس اول اريثيماتوزا ريتيكولاتا. descriptive term. Folliculitis start as folliculitis all erythematosa reticulata reticular pattern. وده الفاريانت الثالث من الكيراتوزس بايلاريز اتروفيكانز. طب واهميه الاتروفوديرما فيرميكولاتم ايه؟ الايرلي مانجمنت هتمنع الاجلي سكارينج اللي بيحصل اللي انتم شايفينه على الشاشه ده. دي نمرة واحد. نمرة اتنين الاتروفوديرما فيرميكولاتم دي بتبقى اسوشيتد مع سندرومز كتيرة، من ضمنها بعض البي سي سي سندروم والداون سندروم والاهلر دالوس والميلكرسون روزنسال سندروم اللي هو الجرانيلوماتس كيلايتس وحاجات كتير. فبالتالي معرفتك بالاتروفوديرما فيرميكولاتم مهم، لانه بنشوف اطفال كتير جدا جايين لنا بالاتروفوديرما فيرميكولاتم ونتصور ان هي جاست تروماتايزد
اتروفي او اتروفي من التشيكن بوكس او وات ايفر، في حين ان هي اتروفيديرما فيرميكولاتا. طب انا عرفت منين؟ الباترن اوف ديستريبيوشن سيمتريكال اند بايلاترال ريتيفورم اتروفيك بيتس في التشيكس والبيري اوريكولر والفورهيد اريا وممكن المانتل، هو ده الكلينيكال بتاعه. فبالتالي هو مش بيبتدي باتروفي على طول، بيبتدي بفوليكولايتس برضو، بابيول erythematous papules which turn to atrophy later on. والسندرومز اللي انتم شايفينها. هعمل رابيد ريفيجن للحالات بتاعت النهارده عشان الناس اللي لسه داخله. احنا بدأنا الويبينار بعرض حاله رقم 1. قلت لك مريضه 22 سنه بتشتكي من pimples over her upper trunk mainly في الشولدرز اللي هو الجوز سكين، وقلنا بالدرموسكوبي بنبدا نشوف الفوليكولار بابيولز، فابدا احكم واقول دي كيراتوزس بايلاريس. وعرضنا الحاله اللي بعدها، طبعا ده الكلينيكال بتاعها، بنشوف ده افري داي براكتس. والكيراتوزس بايلاريس يعني اتس نوت ا ديسيز، دلوقتي هو يعتبر some sort of human variation. طب الحاله الثانيه كان 7 years old female kid برضه عندها similar condition of gauze skin like في الشولدرز والابر ترانك، بس كان associated مع مع pimples في الشيكس وباك جراوند اوف اريثيما، وكمان الاي براو هنا affected زي ما انتم شايفين، بدا يبقى فيه follicular papules في اللاترال 1/3 of eye brow. وupon dermoscopic examination as you can see في perifollicular scaling، في باك جراوند اوف اريثيما، وفي وايت دوتس. الوايت دوتس دي denote atrophied hair follicles. فبالتالي انت بتتعامل مع cicatricial process في اللاترال اي براو في وجود keratosis bilaris like lesions. So it is not simply keratosis bilaris, it is keratosis bilaris atroficans fasciae bot fasciae. خلاص هو all erythema of Rhygin. This is case number 2. Case number 3 16 years old girl برضو عندها keratosis bilaris like lesions في الشيكس ومعاها background of erythema. فبالتالي قلنا ان ده والصوره دي انا اتعمدت اجيبها علشان الاي براو هو انتكت وسليم وما فيهوش مشكله، لان هو ممكن يبقى شبه اللي قبله، لكن هنا الاي براو زي الفل مفيش فيه مشكله خالص. والدراع ممكن تلاقي فيه كيراتوزس بايلاريس لايك ليجن، فدي كيراتوزس بايلاريس روبرا. ايه الديفرنس بين such cases؟ هو السبيكترم ده اللي هو الفوليكولار كيراتينايزيشن سبيكترم. لو هو just follicular keratinization without inflammatory infiltrate هيبقى ده الكيراتوزس بايلاريس او الاريثروميلانوزس فوليكولاريس فاشاي ايكولاي ده فاريانت، او الكيراتوزس بايلاريس روبرا ده فاريانت. كل ده في البناين بول which leave no scarring، على عكس الاذر بول اللي هو follicular keratinization او هايبر كيراتوزس واسوشيتد مع الانفلاماتوري انفلتريت، فبالتالي هيعمل ديستراكشن في الفوليكولار سيستم ويعمل سيكاترايزيشن اللي هي المجموعه دي كيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز فاشياي الحاله اللي عرضناها النهارده، او الكيراتوزس فوليكولاريس سباينولوزا دي كالفانز. اعرف المرض ده. والمرض الثالث الاتروفيديرما فيرميكولاتا. وبدانا نعرض الكلينيكال بتاع الاول اريثيما اوف رايوجنز او الكيراتوزس بايلاريس اتروفيكانز فاشاي، وقلنا بتيجي في الشيكس واللاترال اي براو. So examination of lateral eyebrow in keratosis bilaris like lesions in neck and face is mandatory علشان يعني early diagnose الحالات دي اللي هو الاريثيما اوف رايجنز. طب مهم اعرفها؟ ايوه، لان التريتمنت بيديفر. انت هنا you have to give keratolytics و you have to give topical steroids weak steroid او weak potency، وممكن topical retinoids may help. Systemic retinoid equivocal you can give or not to give according to the clinical picture. لكن المرض الثاني ده الكيراتوزس فوليكولاريس سباينولوزا دي كالفانز you have to give systemic retinoids لانه بيأثر على السكالب. فاذا هو واحد من السيكاتريشيال الوبيشيز زيه زي الفوليكولايتس دي كالفانز كده والدايسكتنج سيلولايتس اوف سكالب، خلي بالك. فلازم نديله دوت سيستميك ريتينويدز.
بيبقى associated مع البالموبلانتر كيراتوديرما والفوتوفوبيا والكيراتايتس. والتريتمنت زي ما انت شايف سيستميك ريتينويد والدابسونز، وفي ناس بتتكلم على الانتراليجينال ستيرويد. الاتروفي ديرما فيرميكولاتم يو هاف تو نو اباوت علشان دونت مس with traumatized ولا chicken pox scar ولا any kind of scarring، وتعرف ان هي start as inflammatory process. علشان كده السينونيم بتاعها folliculitis erythematosa reticulata، يبقى هو it's folliculitis as a start، وبعدين بتبدأ تنتهي وتعمل الايه؟ تعمل الاتروفي in a reticulate pattern in cheeks. وخلي بالك هي may be associated with syndromes، ف you have to know about. ده السبيكترم بتاع الكيراتوزس بايلاريز والكيراتوزس بايلاريز اتروفيكانز مع كلينيكال ابلكيشنز وكلينيكال كيسز والرول اوف ديرموسكوبي، وقلناه. ارجع لمحاضرة التايني ديرماتوزيز هتستفاد شوية في القصة دي والابلكيشن بتاع الديرموسكوبي. حد عنده سؤال؟ على فكرة الفرق ده في ناس بتقراه في الكتب ومش بتفهمه خالص ويقعدوا يدخلوا الحابل في النابل. فأعتقد بفكرة السبيكترم والبناين بول ونقدر نقول الانفلاماتوري بول الدنيا تبقى سهلة عليكم ورمضان كريم على حضراتكم. ويلا بقى ايه قيام الليل وتستعدوا للسحور، وكفاية عليكم كده. شكرا جزيلا، نشوفكم الاثنين القادم. حاول نرفع الويبينار ده إن أراد الله لأنه مهم على اليوتيوب في حتة الكيراتوزس بايلاريس دي. شكرا جزيلا واشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله.